وسهلا فيكم بمطبخ نورا حول العالم. وصفتنا اليوم حلوة كتير اللي هي الكيك. شايفين ما أحلاه وهو بالفرن كيف عم بيستوي. بتمنى يعجبكم. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من القناة. شايفين ما أحلى منظره. عن جد وصفة رهيبة وسهلة كتير. المكونات: عنا كاستين طحين العادي، كاسة ونص سكر، نص كاسة حليب، ونص كاسة زيت نباتي، وعندي ملعقة كبيرة برش برتقان، وعندي 5 بيضات بحرارة المطبخ، وملعقة كبيرة بيكنج باودر، وملعقة كبيرة فانيليا. أول شي رح نجيب وعاءين ونفصل بياض البيض عن صفار البيض. هاي خطوة كتير مهمة لازم تعملوها. مثل ما شايفين حاولوا قدر الإمكان ما تخلطوا البياض مع الصفار. هلأ رح أخلط بياض البيض لحال، تمام، لحتى يصير عندي مثل كريمة. ضل أخفق البيض لمدة 5 دقايق لحتى يصير عندي بهذا الشكل. هلأ راح أضيف كاسة سكر بس على دفعات، على 3 دفعات بضل بضيف السكر لحتى يصير معي قوامه كتير سميك مثل الكريمة تماما. شايفين؟ حصرا رح تستخدموا المضرب الكهربائي لحتى يعطيكم هاي النتيجة، لأنه أنا هون ما بستخدم أبدا محسن كيك ولا خل. شايفين؟ هيك حطيت الكاسة كلياتها، صار قوامه كتير كثيف وحلو. وهلأ هيك بعد ما خلصت وداب السكر تماما رح انتقل لصفار البيض ورح خلطه منيح، بس رح احط له قبل اللي هو فانيليا ونص كاسة السكر البقيانة وملعقة برش البرتقان. فيكن تستخدموا الليمون بداله، فيكن يوسفي اللي بدكن يعني المتواجد عندكن. ورح خلط منيح. شايفين اللون كيف صار بعد ما خلطت لحتى يكشف اللون. هلأ رح أضيف نص كاسة الحليب ونص كاسة الزيت النباتي وخلط كمان شوي، وهيك صار المزيج عندي كله متجانس. وهلأ رح أخد كاستين الطحين وانخلن. فيكن تستخدموا هاي، فيكن تستخدموا المصفاية العادية اللي بدكن اياه. مثل ما شايفين عم بنخل وبخلط. وهلأ رح أحط البيكنج باودر وارجع اكمل بكاسة الطحين التانية، وهيك بنخل باقي الطحين. وطبعا عم بحرك بالايد التانية. استخدمت انا الخفاقة العادية لحتى ما يطير الطحين ويعبي الدنيا، فانه هون بستخدم العادية ما بستخدم الخلاط الكهربائي. هلأ هاخد من بياض البيض وحط فوق المزيج اللي عملته وخلط بهدوء لحتى حافظ على الهواء اللي دخلته بقلب الخليط. شايفين؟ حصرا بالسباتيولا او المعلقة المتواجدة عندكم. هلأ هيك حطيت باقي المزيج كله. شايفين قوام المزيج ما أحلاه؟ عن جد كتير كتير هالطريقة روعة. وهلأ للخبز عندي هاي الطنجرة رح أفكلها إيديها البلاستيك وأفوتها على الفرن لأنه ما عندي أنا قالب جاتو هالقياس، فهيك فكرت وعملت هالخطة. بتمنى تعجبكم مشان اللي ما عنده قالب. هلأ أول شي دهنته بزيت النباتي. لا إذا بدكم فيكم إنه ترشوه طحين اللي ما عنده ورق زبدة، بس أنا حطيت ورق زبدة هو أفضل لحتى أضمن تماما إنه ما يلزق الكيك بقلب القالب. فمثل ما شايفين دهنت الطنجرة زيت نباتي وحتى الورق دهنتهم كمان. مثل ما شايفين عندي هيك اكتمل تغليف القالب. هلأ رح أضيف الخليط ورح أفوته على الفرن. بكون شعلته قبل ب10 دقايق على حرارة 175 بس من تحت وعلى الرف الوسطاني لمدة ساعة تمام، يعني 60 دقيقة. كيف عملت بالعودة لحتى يطلع كل فقاعات الهواء منه. ضربته ضربتين لحتى أضمن تماما الفقاعات كلها طلعت. وهيك طلع من الفرن. رح أقشره دغري
أشيل ورق الزبدة منه وما رح أقسمه لحتى يبرد تقريبا، يعني بتركه شي 6 ساعات. شايفين كتير طري وكتير طيب، عن جد بتمنى تجربوه. أنا بالنسبة إلي رح أقطعه بعد 6 ساعات ورح أزينه، وإن شاء الله الفيديو المقبل رح أنزل لكم طريقة تزيين الكيك. شايفين هو كتير طلع طري وكتير طيب، بتمنى تجربوه. هلا تقسموه لازم تستخدموا سكينة مسننة لحتى ما يفرط معكم. وبالنسبة لتزيين الكيك فإن شاء الله الفيديو المقبل رح يكون طريقة تزيين الكيك مثل ما شايفين بالصورة عندي. بتمنى تشتركوا بالقناة وسلامات.